أسبوع رايق، مؤتمر قوي، إعلانات ممتازة، تبعات أحداث عالمية تؤثر على أكبر معرض مخصص للجوالات يمكن يتلغي. خلوني أعطيكم آخر الأخبار. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء أكيد الأمباكت لعام 2020، الحدث الأول من سامسونج صار هنا في مدينة سان فرانسيسكو، وغطيت لكم إياه وجبت لكم آخر الأجهزة. بإذن الله خلال كم ساعة حتبدأ أيضا تشوفوا محتوى السامسونج زي فليب، هذا الجوال القادم اللي إن شاء الله عالميا حيتوفر عندنا، وحتمكن من إعطائكم رأيي في الجوال الثاني اللي ينطوي من سامسونج، وأيضا مقارنة مع الجهاز الأول حقهم الفولد. الحين أيضا لازم نعطي، نقدر نقول الكريدت، نعطي اهتمام لنفس الجهاز الآخر الأساسي في المؤتمر اللي هو الألترا وإخوانه اللي أصغر منه، لأن الألترا يمكن يجيب أقوى الأشياء، جاب لنا أقوى الأرقام، لعبة ما قد سووها سامسونج من قبل، يعني أعطونا أشياء مرة كويسة، كبطارية قوية، كأداء جدا ممتاز من ناحية الذاكرة الداخلية الاستيعابية حقتها نوعها، ولكن 16 جيجا بايت عشان نسوي فيها ما أدري، ولكن يظل نتكلم على قدرات عالية أعطتنا إياها سامسونج. المهم هذا المؤتمر طلع معه مجموعة أجهزة من سامسونج، وأبغى أسألكم أهم حدث أو أهم جهاز في هذا المؤتمر بوجهة نظركم وش كانت؟ شاركوا في التصويت. تسريب يبين لنا أن البيكسل 5 القادم يمكن يجيب معاه نمط توفير الطاقة الأقصى في جوال. قاعد يجيب لي مسجات، أي جوال من اللي هنا، أي واحد، الظاهر هذا، نعم جاني مسج الرقم الأمريكي do not disturb، سوري معلش. المهم نتكلم هذا البيكسل 4، صح بيكسل 4، فبيكسل 5 اللي بعده حيجي. المفروض ان الجوال هذا بيجيب معه امكانيات جدا كويسه من ناحيه توفير الطاقه الاقصى، نمط جديد حيجي مع البكسلات. ليش تفرق لما جوجل تحط نمط او خاصيه جديده مع اجهزتها؟ كون انه برمجيا حتكون مربوطه بنظام الاندرويد اكثر، وبالتالي يمكن يكون قابليه وجود نمط توفير طاقه حتهيئ من نفس النظام التشغيلي وليس فقط من الهاردوير والجهاز وصانع الاجهزه زي سامسونج هواوي وغيرهم. لا عاد معليش يا جماعة أخبار. المهم أتكلم على هذا النمط. تم الكشف عنه أو تم توضيح وتلميح لهذا النمط من خلال أحد المبرمجين اللي جاءوا في أحد المنصات على أحد الأسئلة، وبين أنه في نمط قادم اسمه الألترا لو باور مود. نظام الويندوز خلال السنوات الماضية عرفنا أنه أكثر الأنظمة حقات الكمبيوتر اللي تحصل على برمجيات خبيثة أو برمجيات تصيد، ميلوير خلينا نسميها هنا. وعام 2019 كانت سنة جدا كبيرة من ناحية ويندوز، وهذا الأمر من ناحية الاختراق. ولكن نظام الماك حسب آخر الدراسات قاعدة تزيد وتيرة الاختراقات عليه والميلوير بحد ذاته. كم واحد مننا سمع عن الهجمات اللي قاعدة تصير على نظام الماك، ولا حتى الاي او اس اللي يجي يجيب لك في الكالندر في الأجندة حقتك فجأة يطلع لك شيء أحمر في الكالندر يقول لك إنه عندك موعد، ويحاول يدخل على البرمجيات اللي عندك، أو يحاول يكون زي البوت مكون عندك من خلال البرمجيات. الميلوير قاعد يجي لكل الأنظمة، ونهاية عام 2019 وجدت تردد أكبر على الماك منه على الويندوز، كون إنه النظام اللي ناس حاسة نفسها مرتاحة فيه، فهذه الثقة الكبيرة اللي مبنية مع هذا النظام تيجي معها اختراقات أكثر. ليش؟ من يوم المبرمجين يقدروا يضبطوا أمور ميلوير صح، الناس بطبعهم قاعدين يشتغلوا فمتعودين النظام آمن ما في شيء، فلما يجي لهم حاجة الشك ما حيكون كبير عندهم، فبالتالي حيسقطوا ضحايا لهذا الميلوير. وهذا الأمر اللي صار نهاية 2019 ومتوقع تزيد وتيرته خلال عام 2020، فوجب التنبيه، وجب الحذر. إذا أمر شاكين فيه أبدا لا تتفاعلوا معه، لا تأخذوا تعطوا مهما كان إيميل، موقع، ويب، بوب أب، ويندوز، أي شيء. أوكي روقوا أموركم، لأنه حتى الماك صار يجي له أشياء زي كذا، والآي أو إس بعد. الحلقة الماضية سألتكم عن الآيفون 12 بالحواف الحادة. 47% منكم قالوا جميل، 32% منكم قالوا عادي، 19% قالوا الدائري أجمل. فيعني إنه في تواتر بين الاثنين، اللي قالوا جميل يمكن إنه أوكي جميل ولكن يفضلوا شيء ثاني. فإذا ننتظر إنه إيش حتجينا هذه السنة من شركة آبل من تصاميم، لأنه أتمنى يغيروا التصميم أو يطوروه شوي. واضح المسج. أوكي يبغانا نبدأ نعد مسجات. أحمد الله يرضى عليك ابدأ عد مسجات من الحين خلال الحلقة. حطهم صامت بس على كثر الجوالات يعني كلنا لازم نحطهم صامت. المهم عام 2020 نشوف الايفونات كيف حتيجي، وايضا وتيرة الايفونات واطلاق الايفون القادم اللي هو الايفون 9، الايفون الصغير SE2 الخليفة. هذا الايفون المفروض يجي خلال شهر 3-4، ولكن تبعات الامر اللي قاعدة تصير في الصين من ناحية المصانع والاقتصاد والاشياء اللي قاعدة تسببها نفس الكورونا فيروس يمكن تمتد الى نفس توفر واطلاق نفس هذا الايفون.
يمكن، ليش لا؟ في وتيرة جدا عالية من التأثيرات اللي قاعدة تصير بسبب كورونا فيروس، وعالميا قاعد يصير هذا الأمر، والحيطة والحذر قاعدة تخلي أكثر الشركات تتخذ مواقف جدا صعبة، وبتكلم لاحقا عن مؤتمر MWC. ولكن خلينا الحين على الآيفونات اللي يمكن إطلاق الآيفون الجديد فيها ما يكون بمؤتمر رسمي، يمكن يكون فقط في تحديث على الموقع، يكون الجوالات موجودة ويجينا الإطلاق الصحفي من نفس أبل ونعلنها وخلاص. إذا كان هذا الأمر بالتأكيد خليكم مشتركين، دائما بعطيكم العلم أول بأول بإذن الله، لأنه تواصلنا مع أبل مباشر. وأيضا الشيء الثاني، إذا هالأمر ما صار أتمنى أنه ما يصير ويكون في مؤتمر رسمي، هالمؤتمر الرسمي يبين لنا الأشياء الأساسية مع هذا الآيفون الجديد وتوجه أبل، لأنه في المؤتمر يقولوا ليش هم حيطلعوا حاجة زي كذا. فمتشوق لشيء من أبل عن آيفونهم الاقتصادي القادم. وقبل ما انتهي من أبل، تسريبات تقول أنه يمكن يكون في نسخة ثانية من الإيربودز برو، الإيربودز برو اللي هي هذه إيربودز برو. فالإيربودز برو كونها بسعر غالي فوق 1000 ريال، يمكن يكون في منها نسخة مخففة. النسخة المخففة تجيب معها عزل الضوضاء. وعلى سيرة النسخة المخففة، أكيد شفتوا البادز بلس. البادز بلس هي ثاني جيل من البادز من نفس سامسونج. إلى الحين التجربة حقتها مرة نايس، مرة حلوة. فرقت معي في المكالمات والصوت، نعم فرقت بشكل جدا كبير. هنا في جهاز مرة رايق بس ما أقدر أتكلم عنه ولا لكم إياه. المهم، فأيضا نقدر نقول هالنسخة المخففة متى أبل بتعلن عليها، كونها إكسسوار ما حيكون لها مؤتمر، حتطلع لنا فجأة، حتلاقوا في يوم وليلة بدينا نتكلم عليها. أيضا قابلية أن نتكلم عليها تكون في العادة مساء الساعة 8-9، فتوقعوا بالفترات هذه في خلال شهر 3 حيكون في إعلانات من أبل. الوضع زاد عن حده. كم الحين العداد ما ادري عاد، بشوف الحلقه معكم. ترى امازون وانفيديا وسوني ونوكيا ينسحبوا من MWC مجلس الجوال العالمي، المؤتمر الاضخم اللي يكون في بدايه السنه، اللي 10 سنوات تقريبا وانا احضره كل سنه. ومع تصويتكم شفنا انه قلتوا لي ما احضر خلاص، انسحبت من المؤتمر شخصيا من اسبوعين. فهذا المؤتمر كبار الشركات قاعده تنسحب منه. هذا الامر يعني انه بالفعل في خوف من نفس التبعات حقت وجود شركات كثيرة منها شركات صينية في مكان واحد في معرض عالمي. نفس نقدر نقول المنظمة الأساسية حقت MWC لم تعلن إلى الحين إيش تبعات الأمر، لم يتخذوا الأمر القانوني، والمفروض إنه يجينا بريس ريليسز، نقدر نقول إيميلات تبين لنا الأمر من وجهة نظرهم كيف حيكون، والوجهة القانونية كيف حتصير من هذا الأمر. المهم انه MWC يمكن بالكامل يتلغى. اذا تلغى MWC في اعلانات حنفتقدها، ولكن هل الشركات اللي عندها هذه الاعلانات بتعتمد على مؤتمر ثاني ولا بيسووا مؤتمراتهم الخاصة، او حيكون فقط ابديت وتحديث على الموقع واعلان صحفي مع الاعلاميين على ايميل وبس، زي اللي تسويه ابل هي تسوي الشيء صح، ولا نجي هنا ونسافر ونسوي تغطية؟ صوتوا الله يحميكم. وش الأفضل؟ إني أنا في الرياض وأتمم التغطيات للأجهزة وأجيب لكم جديدة ويجينا نسخ وراجعها، ولا نفس الشيء اللي قاعدين نسويه 10 سنوات، إنه نروح لكل حدث في كل مكان في العالم ونسافر ونتعب ونروح ونجي ونغطي لكم الحدث من مكانه ونعيشكم الجو يعني. إيش رأيكم؟ صوتوا. شركة فورد ورسميا تعلن أنه في الشرق الأوسط حيكون عندهم جوائز تصل إلى $50,000. هذه الجوائز مقدمة لمنح فورد للمحافظة على البيئة، حتكون مخصصة لمنطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. وش سالفة المنح والتفاصيل حقت المنح هذه؟ موجود عندهم يوم البيئة العالمي قاعدين يحتفلوا فيه، يبغوا مشاريع وأفكار لمشاريع على أساس أنهم من خلال يقدروا يحافظوا على البيئة أكثر، ورصدوا هذه الجوائز لهذا الأمر. فشيء كويس من الفورد الحفاظ على البيئة. وعلى سيرة الحفاظ على البيئة، أيضا في مؤتمر سامسونج ارجع له اعلنوا انهم بداوا في الباكجينج في البوكس حقهم، بغيت اوري البوكس، بداوا في الباكجينج والبوكس حقهم يحافظوا على البيئه بشكل اكبر. ولاحظت الامر لانه حتى القطع هذه البلاستيكيه اللي المفروض تنلف عليها بعض الاكسسوارات والسماعات صارت ورقية وليست بلاستيكية، وكمية الصمغ اللي عليها أقل بكثير من الكمية اللي كانت موجودة أول. شو ورق هذا وليس بلاستيك. هذا يعني أنهم بالفعل قاعدين يحافظوا على البيئة. كرتون أكثر في كامل المحتويات حقت الصناديق، وهذا أمر جيد ألاقيه من جميع الشركات، وكويس أنهم حاليا بدأوا يلتفتوا لهم. تأيدوني الرأي ولا لا؟ بدأوا يلتفتوا للبيئة يعني أشوى الحمد لله، وأخيرا التفات للبيئة. الجو حلو برا، ليش أنا قاعد بالفندق ما أدري. أكيد أسوي أخبار، يستاهل الموضوع. يلا ضغطوا لايك.
الباحثين في جامعة جنوب استراليا يؤكدوا انه خاصية البرين بلاستيسيتي او ما يطلق عليه كمصطلح النيورو بلاستيسيتي ونفس العقل وقابلية نقل المعلومات والاشياء في العقل تتطور مع نوعين من الرياضات. احد هذه الرياضات هي الايروبكس، لما تقدر تسوي رياضات، وروتين الرياضات نفسه يساعد العقل على انه يرتب اموره ويتعلم هذا الروتين مما يخليه منشغل بشكل صحي وحسن. ما حد يختلف على أمر أنه الصحة والرياضة تساعد في جميع جوانب الحياة، بالذات لما نتكلم على العقل ونتكلم على استدامة العقل. الدراسة نفسها أيضا أكدت أنه في بعض السابلمنتس والمواد الغذائية أو نقدر نقول المواد الطبيعية اللي تمد الجسم بكميات ممتازة من الفيتامينات حتساعد الجسم على هذا الأمر، ولكن قابلية الفاعلية حقة المساعدة أضعف من الرياضة. فالرياضة تعتبر الشيء الأفضل، بالذات لما نتكلم على الأيروبكس أو نتكلم على الدراجات الهوائية أو حتى نتكلم على الجري. هذه درجات هوائية بالنسبة لي. بتشوق أرجع الرياض، بتشوق أرجع الاستوديو، مو بيدي. ننتقل الحين للتحديثات الأخيرة. زي ما وعدتكم كل حلقة أخبار نعطيكم الكورونا فيروس وش الشيء العالمي اللي قاعد يصير فيه، ونتكلم عن وزارة الصحة في المملكة العربية السعودية قاعدة تحدث من خلال حساباتها عدد الإصابات اللي موجودة عالميا، وأيضا تعطينا التنبيهات والأشياء الأساسية اللي لازم نعرفها. التهويل ما هو بالأمر الأساسي اللي قاعد أحطه هنا أبدا، بالعكس أرى إنه الحذر والحيطة والحرص شيء جدا كويس. شيء لاحظته هنا في نفس المؤتمر حق أنباكت، على بوابات الأمباكت جايبين شركة متخصصة طبية حاطين أجهزة ترصد درجات الحرارة، وبالتالي تشوف الناس اللي درجات حرارتهم مرتفعة، وبالتالي يسووا لهم فحوص عشان يأمنوا انه نفس المكان حق الامباكت والحدث يكون آمن بشكل جدا كبير. اللي شافوا البث المباشر اللي سويته مع مجموعة من الانفلونسرز اللي موجودين هنا، شيء جدا رايق، انه بعضهم لابسين كمامات، انا لابس كمامات، ونحتاط لما نكون في تجمع. من يوم ما نطلع من التجمع نشيلها، امورنا طيبة، يلا لك الحمد، والله يا رب العالمين يعطينا ويعطيكم الصحة والعافية. نهاية الحلقة هذه اللي موجودة على السريع من سان فرانسيسكو، اتمنى يا رب العالمين انها عجبتكم. لا يفوتكم صراع العمالقة، الفيديو هذا اللي جدا رايق، ومن خلاله بتشوف مقارنة بالأرقام بين كبار الأجهزة. وهنا أسألكم عن استفتاء، وش رايكم يا جماعة أسوي مقارنة من الحين بين الفليب أو الزي فليب والآيفون كذا بخاطري؟ وش رايكم؟ صوتوا على هذا الأمر، ولا تنسوا تشوفوا الفيديو الأساسي سلسلة S20. بغيت أقول الألترا بس S20 لأنه الألترا هو أكبرهم، ولكن يظل السلسلة لها مكانها. أشوفكم على ألف خير، اضغطوا على اللينك وشوفكم إن شاء الله. دائما خليكم مشتاكين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله.